السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم معي في قناة وصفات أنس. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله فيديو جديد غادي نحضروا مع بعض كلاص بحجم عائلي، كيجي لذيذ بزاف، كيجي ممتاز جدا، ومكونات ان شاء الله بسيطة. كنتمنى ان شاء الله تجربوه هنا لاعجابكم. كيف ما كنعرفوا هاد الوقيته هادي محتاجينه بزاف، بدا كيسخن الحال. وما نطولش عليكم، نخليكم مع المقادير وطريقة التحضير. فرجة ممتعة. بالنسبه للمكونات غادي نحتاجو ان شاء الله. عندي هنايا مستحضر ديال لاكريم شونتي، ممكن ديروا الكريمه السائله قياس واحد نصف لتر. انا خديت كريم شونتي عادي. وغادي نحتاج كذلك مستحضر ديال الفلون بنكهه الكراميل، ممكن ديروا اي نكهه كتفضلوها. وغادي نحتاج كذلك واحد 2 معالق كبار ديال نيسلي كراميل. ممكن تستغنوا على هذا المكون هذا وتضيفوا ياغورت ديال الكراميل، دانيت كراميل. وغادي نحتاج كذلك الحليب، واحد نصف لتر ديال الحليب. وعندي هنايا مكسرات، عندي اللوز اللي هرمشته مع شويه ديال حبيبات ديال الشكلاط. غادي نبداو على بركه الله. غادا ناخذ اناء، غادا نصب فيه نصف لتر ديال الحليب اللي يكون بارد مزيان. عندي حتى الكريم شونتيي مع الفلون ديال الكراميل درتهم في الثلاجه حتى بردوا مزيان. وكذلك الاناء فاش غادا نطرب، وحتى الطراب حتى هو درت هذوك الرؤوس ديالو درتهم في الفريغو حتى تجمدوا حتى بردوا مزيان، باش هكذا طلع لنا الكريمه مزيان وتنجح معنا. دابا غادا نضيف على الحليب كريم شونتيي. وغادا نضيف كذلك غادي ندير المكونات دفعه واحده. غادا نضيف الفلون ديال بنكهه الكراميل، نتوما ممكن تغيروا النكهه ديروا اللي بغيتو. ودابا غادا نضيف 2 معالق كبار ديال نيسلي كراميل. انا هو متوفر عندي في الدار وقلت نستعملوه. ممكن تعوضوه بدانيت كراميل، بزوج ديال دانيت كراميل اولا واحد على حسب المذاق، النكهه اللي كتفضلوا نتوما. واش بغيتوا المذاق ديال الكراميل يكون يجي باين اولا لا، كيجي لذيذ بزاف. غادا ندير 2 ديال المعالق. ودابا غادا نطرب المكونات ديالي مزيان تطلع لي الكريمه. غير هو الكريمه مبغيناش تطلع بحال الكريمه ديال الكيك، اولا بغينا نديرو كريمه تكون شويه مرخوفه. انا نوريكم في التالي كيفاش غادا تكون الكريمه ديال لاكلاص باش منين تجمد تجينا على شكل لاكلاص وما تجيناش على شكل طورطه. هانتوما كيف كتشوفوا دابا هنايا غادا نوقف تطراب. الكريمه ديالنا بغيناها تجي على هذا الشكل هذا. هانتوما كيف كتشوفوا كتجي مطلوقه، كتجيش متكتله بحال اللي كنبغي نديرو في الكيك، كتجي شويه مرخوفه. ودابا غادا نضيف عليها اللوز مع حبيبات ديال الشكلاط. هاد المرحله هذه كذلك ممكن تستغنوا عليها، ممكن تكتفيو بلا كلاص ديالكم عادي. غير هو كيجي زوين الا فيه شي حاجه مقرمشه من الوسط، نجيو ناكلوه نكونوا كنحسوا بشي حاجه مقرمشه. وغادي نحاولوا نخلطوا الخليط ديالنا بشويه باش ما تهبطش لينا الكريمه وتسيح. دابا كنعرفوا الحال سخون، نحاولوا نسرعوا هذه المرحله هذه. دابا ان شاء الله غادا نديرها في مول، اي مول كتفضلوا نتوما. انا اختاريت هذا المول هذا عندي هنا قياس صغير. درت له ورق المطبخ في الوسط باش ملي نجي نحيدو منين يجمد يجيني ساهل. وغادا نصب فيه لاكلاص ديالنا.
وغادا نحاول نقادو، نسوي السطح ديالو باش ما يبقاش عندي فراغات من الداخل. غادا نحاول نفض واحد شويه المول باش يتقاد لي لاكلاص من التحت، ما يبقاوش فيه فراغات على هذا الشكل هذا. وغادا نحاول نقاد السطح ديالو باش يجيني مستوي. ودابا لاكلاص ديالنا صافي راه وجد. دابا غادي نغلفو، عندي هنايا بلاستيك غذائي، وغادا نديرو في المجمد لمده ديال ليله كامله، اولا اللي كتفضلوا واحد 5 سوايع حتى 6 سوايع على حسب باش يجمد لنا مزيان. ونتلاقاو ان شاء الله باش نكملوا المرحله النهائيه اللي هي تزيين ديال لاكلاص ديالنا. وهذا هو لاكلاص ديالنا من بعد ما خليته ليله كامله. هانتوما كيف كيجي راه جامد. دابا ان شاء الله غادا ناخذ فين غادا نقدمو. عندي هنايا غادا نحاول نسخن واحد شويه بيدي الجوانب ديال المول باش يسهل لي انني نحيدو دغيا دغيا وبلا ما يلصق. وغادا ندوز في الجوانب ديالو الراس ديال السكين على هذا الشكل هذا باش يعاونني انني نحيدو دغيا دغيا. هانتوما كيف كتشوفوا راه كيتحيد بسهوله، ما كيلصق حتى حاجه في المول. انا قلبت الكاميرا هكذا كيجي احسن. هانتوما كيف كتشوفوا كيجي على هذا الشكل هذا. دابا ان شاء الله غادا نقلبوا في واحد الطبسيل اولا في اي حاجه فاش غادي نتقدموه. ومن الاحسن تسرعوا هاد العمليه هذه حيت الحال سخون ودغيا دغيا لاكلاص ديالنا كيذوب. هانتوما كيف كتشوفوا كيجي على هذا الشكل هذا. دابا ان شاء الله غادا نحاول نزينو تزيين اللي هو اختياري وباي حاجه متوفره عندكم في البيت. انا عندي هذا الشيء هذا شكلاط مع سيكار مع بيبيتو شوكولا مع شويه شعريه ديال الشكلاط. التزيين كيف قلت لكم كيبقى اختياري. غادا نحاول نزين من الفوق على هذا الشكل هذا كيف كتشوفوا. ومن بعد غادا نضيف عليهم السيجار على هذا الشكل هذا. واخر حاجه غادا نضيف هي الحبيبات ديال الشكلاط على هكا من الفوق. عشوائي كتزين اختياري لا غير على هذا الشكل هذا. ودابا غادا نحاول نوزع شاريه ديال الشكلاط هكا في الجوانب على هذا الشكل هذا. واخر حاجه غادا نضيفها هي كراميل من الفوق. غادا ندير خطوط ديال الكراميل على هذا الشكل هذا. وهذا هو الشكل النهائي ديال لاكلاص ديالنا بالحجم العائلي. كيجي لذيذ بزاف، كيجي على هذا الشكل هذا كيف كتشوفوا. تزيين اللي هو بسيط وباي حاجه متوفره عندك في البيت. كيجي لذيذ بزاف وكيجي مبرد في هذا الصهد هذا. كنتمنى ان شاء الله ينال اعجابكم. انا نقطع لكم منه باش تشوفوا كيفاش كيجي لاكلاص ديالنا من الداخل. هانتوما كيف كتشوفوا كيجي لاكلاص ديالنا على هذا الشكل هذا. كيجي طالع
على حسب القياس ديال الملفج درتو. وعندنا هذوك الحبيبات ديال الشكلاط مع ديال مع اللوز كيجيو باينين في الوسط ديال لاكلاص ديالنا. بصراحه كيجي لذيذ بزاف بالنكهه ديال الكراميل. غادي نكملوا التزيين ديال الطبيصلات الصغارين. غادي نضيف عليهم شويه ديال السيكار ونضيف عليهم شويه ديال الشكلاط. المهم اي حاجه باش زينا لاكلاص ديالنا. نوزعوها تاني على القطع اللي هي صغيره على هذا الشكل هذا. غادي نضيف عليه شويه ديال الكراميل اختياري بطبيعه الحال. بصراحه لاكلاص كيجي لذيذ بزاف والوقت ديالو هادي. كنتمنى ان شاء الله تجربوه وينال يعجبكم. ولاول مره كيشوف القناه ديالي ما تبخلوش عليا بالاشتراك ومرحبا بكم. والى عجبكم بطبيعه الحال الفيديو ديال اليوم ما تنسوش تدعموني باللايك ديالكم ومرحبا بالتعليق ديالكم. والى فيديو قادم ان شاء الله وبالصحه والراحه. وشكرا على حسن المتابعه. السلام عليكم.